السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وفي صحة جيدة. كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو، الوصفة اليوم عبارة عن حلوة لاكريم أو طورطة سهلة ومبسطة بنكهة الحامض. كتجي رائعة لذيذة بزاف، كتستحق التجربة ديالكم. ومكوناتها جد بسيطة، ومعايا تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. إلا كنتوا أول مرة تشاهدوا القناة، ما عليكم غير تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد. بسم الله على بركة الله، نبداو في تحضير المكونات. أول حاجة عندي 3 ديال البيضات، غادي يكونوا كبارين وفي حرارة المطبخ، ضروري يكونوا في حرارة المطبخ. عندي ثلثين ديال الكاس من سكر حبيبات، وكاس لاروب من الدقيق، خماره وحده، وعندي شاسي ديال الفاني وقبيصه ديال الملحه. اول حاجه غادي ناخذ واحد الاناء اللي كنت مسحته مزيان، من بعد درت فيه واحد القطيره ديال الخل ومسحته مزيان. هذه الطريقه بالنسبه للناس اللي ما كيبغيش يطلع ليهم البيض، غادي يستعنوا بهاد الطريقه اللي قلت لكم ديال الخل، باش كتخلي لينا البيض دغيا كيطلع. المهم كما كتشوفوا، خديت 3 البيضات درتهم في داك الاناء، وزدت عليهم شاسيت الفاني وقبيصه ديال الملحه. غادي نطربهم مزيان مع السكر، غادي نزيد دابا السكر ونطربهم مزيان حتى كيولي لي القوام ديالو كريمي. كيف ما كتشوفوا بالنسبه لهاد الجينواز، درت لكم واحد الطريقه سهله ومبسطه كتجي ناجحه 100%. غير تبعوا معايا المراحل خطوه بخطوه. صافي، هنايا تقريبا احتاجيت ما بين 3 حتى ل7 ديال الدقائق وانا كنطرب. كما كتشوفوا كيتبدل اللون ديال البيض وكيولي بيض، ما كيبقاش صفر. صافي، هنايا كيجي على هذا القوام. غادي نحيد الباطور دابا وغادي نخدم غير بسباتيل. غادي ناخذ نص ديال الدقيق وغادي نغربلو. ضروري هاد المرحله البنات ضروري تغربلو في الوقت اللي غادي تخدموا به. صافي، هنايا غادي نزيد الخماره وغادي نبدا نخدم كما كتشوفوا من التحت للفوق في نفس الاتجاه، وتحاولوا ما تزربوش، يعني غير بشويه عليكم باش ما كيهبطش لينا البيض. صافي، من بعد ما كان يتجانسوا ليا، يعني كيتجانس ليا الكميه الاولى اللي درت ديال الدقيق، كنزيد نص الكاس اللي بقى ليا وغادي نكمل بنفس الطريقه. هنايا ما تديوش على السرعه، غير الفيديو اللي سرعته باش ما يجينيش الفيديو طويل بزاف. صافي، هنايا من بعد ما زدت الدقيق غادي ندير نفس الطريقه غير بشويه حتى ما كيبقاش يبان ليا نهائيا الدقيق. صافي، غادي ناخذها على جنب وغادي ناخذ الطاوه ديالي اللي غادي ندخلها الفران اللي دهنته هنايا بشويه ديال الزيت، وغادي نخوي عليها الخليط كامل ونحاول نبسطو فوق منها كامله. المهم البنات، العبارات غادي نخليهم ليكم في صندوق الوصف. صافي، انايا غادي نطيبها في الفران ديال الغاز. غادي نشعل العافيه غير من التحت حتى كتبان ليا تحمرات، ما كتحتاجش بزاف ديال الوقت، تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. من بعد غادي نشعل عليها بوطه مهيله حتى كتحمر ليا شويه من الفوق. صافي، كنخرجها. هنا كما كتشوفوا غادي نعاود الخليط مره تانية بنفس المقادير، حيت غادي ندير 2 طبقات ديال الجينواز. صافي، من بعد غادي ندوز نصاوب السقوه. هنايا عندي نص كاس ديال السكر حبيبات وكاس لاروب من الماء، وعندي هنايا 4 ديال المعالق ديال عصير الحامض. كما كتعرفوا السقوه كتبقى على حسب الاختيار، تقدروا ديروا هادشي اللي درت ولا تقدروا تستعنوا باللي بغيتوا. تقدروا ديروا الليمون ولا الحليب بالشوكولات اللي بغيتوا نتوما. المهم غادي نحطها فوق نار مهيله حتى تعقد شويه. دابا غادي ندوز مباشره باش نصاوب الكريمه. هنايا عندي كريمه ديال الخفق، غادي تستعملوا اي وحده كتعجبكم. عندي الروح ديال الحامض، عندي دانون عادي، شاسي ديال الفاني.
صافي دابا غادي ناخذ الكريمه ديالي، غادي ناخذ تقريبا واحد 4 ديال الكيسان ديال العنبه اللي غادي يكونوا مملوئين مزيان. غادي نزيد عليهم الشاسي ديال الفاني ونبدا نطربهم، وغادي ندير السكر على حسب الذوق. صافي حتى كيطلع ليا تقريبا ماشي بزاف ديال الوقت، شي 3 ديال الدقائق وكيطلع. بالنسبه للناس اللي ما كتبغيش تطلع ليهم الكريمه، من الاحسن تدخلوها قبل ما تخدموا بها نص ساعه المجمد، منين غتخرجوها غادي يطلع لكم بكل سهوله. صافي هنا كما كتشوفوا كنزيد داك دانون، وغادي نزيد الروح ديال الحامض، غادي ندير 2 معالق، وكيبقى على حسب الذوق تقدروا تزيدوا يعني كتر. صافي غادي نخلط المكونات مزيان حتى كيتجانسوا مع بعضياتهم. من بعد هنايا دزت غادي نوريكم الجينواز من بعد ما طابت ليا، كتجي صادقه وكما كتشوفوا كتحيد ليا بسهوله من الورق ديال الطبخ. كما كتشوفوا هنايا خديت المول اللي غادي نستعمل وقطعت الجينواز على حساب المول. صافي هنايا غادي نسقيها مزيان. من بعد غادي ندوز ندير الكريمه اللي صاوبت. هنايا تقريبا غادي ندير نص ديال الكريمه، وغادي نبدا نوزعها فوق الجينواز، نحاول نجيبها متساويه. صافي من بعد غادي ناخذ الطبقه الثانيه ديال الجينواز وغادي نديرها ونحاول نضغط بيديا باش كيتماسكوا مع بعضياتهم ومع الكريمه. صافي هنايا غادي ناخذ عاوتاني السقوه ونسقيها مزيان كما كتشوفوا، وناخذ الكريمه اللي بقات ليا وغادي نستعملها كامله، ما نحتاجوش نخليو الجوانب. صافي غادي ناخذ واحد سباتيل ونحاول نصاوبها مزيان باش تجينا تبقى وحده متساويه. كما كتشوفوا كنحاول نبسط الوجه ديال الطورطه. صافي من بعد ما غادي نسالي غادي ناخذ واحد البلاستيك وغذائي وغادي نحاول نثبتو فوق الطورطه ديالنا كما كتشوفوا، وغادي ندخلها المجمد. غادي تبقى فيه ليله كامله، ضروري ما خاصها تبقى فيه ليله كامله. صافي هنايا من بعد اليوم الثاني هنا غادي نصاوب الكلاصاج. حاجه كنحتاج 2 اوراق ديال الجيلاتين والنكهه ديال الحامض والناباج. غادي ناخذ اول حاجه غادي ندير الجيلاتين في واحد الاناء اللي غادي يكون فيه الماء يكون بارد، وغادي نخليه فيه واحد 3 ديال الدقائق حتى ل5 دقائق. صافي هنا غادي ندوز نصاوب الكلاصاج ديالي. غادي ناخذ 6 ديال المعالق ديال الناباج كما كتشوفوا. غادي نزيد عليهم 2 معالق ديال الروح ديال الحامض، غنخلطهم مزيان ونوضعهم فوق نار اللي غادي تكون مهيله حتى كيذوبوا لينا. صافي هنا من بعد ما دابوا غادي ناخذ الجيلاتين ونحاول نحيد منه الماء نهائيا. صافي وغادي نخلطو مع الخليط كما كتشوفوا.
ومباشرة والخليط سخون غادي نجبد الطورطة ديالي من المجمد، وغادي نوضع عليها الخليط او الكلاصاج وهو باقي سخون. اول حاجة غادي ناخد واحد الصفاية، غادي نصفيه مباشرة فوق الطورطة كما كتشوفوا. نحاول نوزع على الجوانب كاملين. من بعد غادي ندخلها غير للثلاجة واحد 5 ديال الدقائق حتى كيجمد ليا الكلاصاج، وكتكون واجده للتزيين كما كتشوفوا هنا. من بعد ما جمد لينا غادي ناخذ واحد السكين ونحاول ندوزو من الجوانب باش كتحيد ليا الطورطه بسهوله. هنايا غادي نحيد المول كما كتشوفوا. الجوانب كيجيو زوينين، ما نحتاجوش نديروا لهم لا كريمه. بغيتو تزينوهم كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. بالنسبه للتزيين هنايا خديت الحامض اللي قطعته رقيق، دوائر رقاقين بزاف، وغادي نزين به كما كتشوفوا. تقدروا ديروا نفس التزيين او تغيروا على حسب الذوق ديالكم. من بعد خديت الورد وزوقت به. هنايا كيجي الالوان منسجمه وكيجيو زوينين، كيجي ديكور زوين واخا سامبل كيجي زوين. صافي كما قلت لكم بالنسبه للتزيين كديروا اللي بغيتو. ودابا وجدت لينا الطورطه ديالنا كتجي على هذا الشكل. كنصحكم تجربوها غادي تعجبكم بزاف، وخصوصا الكريمه كيجي فيها واحد المذاق واحد البنه زوينه غادي تعجبكم بزاف. ودابا وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى الوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم. بسلام عليكم، تلاقاو فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.